السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة دلتا انفو. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نتعرفوا على الادو.net. الادو.net est un ensemble de classes mettant à disposition les objets, méthodes et événements nécessaires à la connexion avec une base de données. Ces classes sont disponibles dans plusieurs espaces de noms. إذن الادو.net c'est un ensemble ديال لي كلاس اللي كتمكننا اننا نوصلوا لا باز دو دوني. دونك كتكون عندنا واحد لابليكاسيون وكيكون عندنا واحد السيرفور. منين كنهضروا على ان سيرفور كنهضروا على اون باز دو دوني. هذيك لا كومونيكاسيون اللي كتكون ما بين لابليكاسيون وما بين السيرفور كدار اترافير واحد لا تكنولوجي الادو.net. Le principe Ado.net, le programme pour une connexion, il envoie des requêtes SQL, traitement des requêtes, envoie les requêtes, récupère les résultats et ferme la connexion. Donc, عندنا واحد l'application وعندنا serveur. منين كنهضروا على serveur كنهضروا على une base de données. هاد la communication اللي كتكون ما بين l'application وما بين serveur كدار à travers la technologie Ado.net. الكليون كي اول حاجه كنديروا واحد لا كونيكسيون ما بين كليون ما بين بي سي كليون وما بين سيرفور. من بعد لو كليون كي انفويي دي روكيت اس كيو ال للسيرفور والسيرفور كيدير واحد لو تريتمون ديال لي روكيت. ابري كي انفويي لي روكيت للكليون والكليون كي ريكوبيري لي ريزولطا من بعد كيخدم بها après qu'il ferme la connexion. إذن الادو.net c'est un ensemble ديال les classes اللي كتمكننا أننا نوصلوا la base de données. دابا إلا بغينا نديرو la communication ما بين l'application و la base de données كاينين جوج ديال les méthodes. عندنا المود connecté و المود déconnecté. غنشوفوا لي زوبجي اللي غنستعملوا في المود كونيكتي. عندنا لوبجي بي دي، عندنا لوبجي كونيكسيون، لوبجي كوموند و لوبجي داتا ريدر. L'objet connexion permet d'établir la connexion avec la source de données. هاد l'objet هو اللي كيدير la communication ما بين l'application ديالنا وما بين la source de données. بالنسبة l'objet commande, cet objet permet d'exécuter des traitements ou de modifier ou bien lire les données sur la source. هو اللي كيمكننا نصيفطو واحد لا كوموند او الروكيت للسيرفور ديالنا. Data reader permet de parcourir un ensemble d'enregistrements récupérés. هو اللي كيمكنني باش نريكوبيري دوك لي انفورماسيون. نشوفوا شيما دو مود كونيكتي باش نفهموا اكثر. عندنا لا باز دو دوني اللي هو السيرفور وعندنا لابليكاسيون vb.net. اول اوبجي هو لوبجي كونيكسيون، هو اللي كيدير لا كونيكسيون ما بين لا باز دو دوني وما بين لابليكاسيون. هاد لابليكاسيون كتصيفط واحد لا كوموند للسيرفور عن طريق لوبجي كوموند، ولا باز دو دوني كتصيفط لي هو السيرفور كيصيفط واحد الريبونس لابليكاسيون عن طريق لوبجي داتا ريدر. اذا المود connecté هو واحد البروغرام se connecte à la base de données et effectue des opérations comme select, comme insert, comme update. La connexion est ensuite fermée et aucune donnée ni donc stockée en mémoire sur le client. بالنسبة لا méthode mode déconnecté كنستعملوا l'objet connexion, l'objet commande, l'objet data adapter و l'objet داتا سيت. غنحاولوا نشوفوا واحد الشيما كتوضح اكثر هاد المود ديكونيكتي. عندنا لابليكاسيون وعندنا لا باز دو دوني. اول حاجه كنديروا واحد لا كونيكسيون ما بين لابليكاسيون وما بين لا باز دو دوني. كنديروا واحد سيليكت لي انفورماسيون. هادوك لي طابل اللي جبنا من لا باز دو دوني وحطيناهم وسط لابليكاسيون ديالنا كنشارجيهم او نيفو ديال لا رام.
في لوبجي داتا سيت. يعني بمعنى لا بغينا ناجوتي، بغينا نسوبريمي ونغوشيرشي نونجستري، يعني اي موديفيكاسيون بغينا نديروها دائما كنديروها او نيفو ولا لوبجي داتا سيت. من بعد فاش كنسالي كنرد على السيرفور ديالنا كنقول له بغيت ندير واحد السيف لواحد لي زانفورماسيون. اذا الفرق ما بين مود كونيكتي وما بين مود ديكونيكتي. مود كونيكتي يعني اي موديفيكاسيون بغينا نديروها دائما كنمشيو لا باز دو دوني، يعني كنمشي وكنولي نرجع، كنمشي او نيفو ديال لا باز دو دوني وكنولي نرجع. يعني بغيت ندير اجوتي كنمشي ناجوتي في لا باز دو دوني، عاوتاني كنولي نرجع لابليكاسيون ديالي. بغيت نسوبريمي كنمشي لا باز دو دوني كنسوبريمي وكنرجع لابليكاسيون ديالي. هذا هو المود كونيكتي، يعني كنمشي وكنولي نرجع، يعني بزاف ديال المرات. اما المود ديكونيكتي كنمشي دو فوا، يعني كنمشي لا باز دو دوني كنجيب داك لي زانفورماسيون اللي بغيت نستعملها. من بعد كنشارجيها او نيفو ديال لا ميموار في لوبجي داتا سيت. من بعد كنسالي كنرد على السيرفور ديالي وكنعطيه لي زانفورماسيون اللي انغوجيسترينا.